عمر محمد مرسي. هو عمر ولا عمرو؟ عمر. كتب حاجة على تويتر ولا فيسبوك، دي على الفيسبوك عشان كبيرة شوية، انه نيابة الاموال العامة عينت نجل الرئيس بالقبضة للمطارات وتم الاجراءات سليمة. ده خبر نزل. هو شاف ان الصحافة ما ادتلوش حقه، مش عارف ايه هو حقه الحقيقة. احنا الناس غضبت، وانا الحقيقة ما جبت سيرة الموضوع ده خالص، ما جبت سيرته خالص، بس اللي كاتبه على تويتر ده لازم يترد عليه. يا ابن الرئيس، ما يصحش تتكلم على الاعلاميين بهذا الشكل. عشان اسمعوا بقى معايا هو قال ايه، بس الكلام الطبعه وحشه قوي، فاستحملوني شويه. ده ايه؟ ابن الرئيس. يقوم الاعلام بتاعنا يقوم الاعلام حولها بالبلد يبقى زي ما هو كاتبها. هو الخبر انه تعين في القبضه للمطارات باجراءات سليمه. ده خبر انا قريته في الجورنال على فكره، انا عرفته من الجورنال، يعني الاعلام كتبه كل حاجه. وده معناه انه تعين بالفعل رغم كل الهوجه اللي حصلت دي، ان هو مش رافضين تعيينه. ما حدش قال الاجراءات مش سليمه. ما حدش قال الاجراءات مش سليمه، مش دي القضيه. القضيه اشمعنى انت اللي تستعين في حته زي دي وانت لسه متخرج، وفي ناس بقى لهم 20 سنه متخرجين وما بيشتغلوش. هي دي القضيه، مش القضيه انك تستعين اجراءاتك سليمه ولا مش سليمه. طبعا هيعملوا لك الاجراءات سليمه. او هو بيقول ايه بقى؟ يقوم الاعلام بتاعنا يقول بصوت واضح، وانا عامله نفسي نايمه، يعني الاعلام عمل نفسه نايم مستعبط يعني. على الرغم من اختلافهم لقضيه راي عام بخصوص عقد عملي المؤقت، على رأي من اختلاقهم لقضية رأي عام بخصوص عقد عملي المؤقت واستغراقهم في الكذب والافتراء، ونجيب ساويرس السارق من قوت الغلابة 16 مليار جنيه، يقوم رجال إعلامه بالتكتم على فضيحته اللي بقت بجلاجل. وتلاقي تعيسة الحديدي، عيب عيب، مذيعة كبيرة ومتألقة وناجحة، عيب، وتقول بتاعت مش عارف ايه. مش هقول انا الكلام التاني ده طبعا، مش هقول انا، بس هكمل وبعدين اقول تاخد نقطه نقطه. تصف بحامي مدنيه الدوله العصريه او المصريه، وتلاقي المنافق موظف الاون تي في اللي نجيب مشربه شاي بالياسمين لحد ما بقى بكرش. ليه الحاجات دي؟ ليه الكلام الجارح ده؟ الواحد يحس على كرشه. انا مش من الاون تي في. لحد ما بقى بكرش، ومن هم على شاكلتهم يتكتمون عليه، بيتكتموا على الخبر. تعرف ان دي للكلب عمره ما يتعدل ابدا. بجد شويه خرفان، ربنا ينتقم من سحرة فرعون اللي مضيعين البلد، وجزاءهم آت في الدنيا وفي الآخرة لهم عذاب أليم بإذن الله. يا ابن الرئيس، عيب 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 انك تتكلم بالطريقه دي على الشعب وعلى الاعلاميين وعلى الناس. خرفان، احنا خرفان، احنا خرفان. امال مين يبقى ايه؟ امال مين يبقى ايه؟ لا، عيب عيب، لانه عيب انك تقول تعيسه الحديدي. عيب لان الاستاذه لميس الحديدي اعلاميه كبيره جدا ومتميزه جدا وشاطره جدا، وبتقابل يعني اهم ناس في البلد. ما يتقالش عليها تعيسه الحديدي، عيب. ولميس الحديدي دفعت عن نجيب ساويرس، وانا دفعت عن نجيب ساويرس. شايف ان نجيب ساويرس اتظلم، ثم ان نجيب ساويرس ما سرقش. نجيب ساويرس في خلاف قانوني حوالين 14 مليار جنيه. حقه الدوله ولا مش حق الدوله؟ دي عايزين يقعدوا محامين كتير قوي وناس كتير قوي، لان صدر قرار بانهم ياخدوا 10% بعد ما الصفقه تمت، فياخدوه باثر رجعي. في حاجه اسمها باثر رجعي؟ في حاجه اسمها باثر رجعي؟ هذه قضيه شائكه جدا قانونيا، والحق يبدو فيها ظاهرا لنجيب ساويرس. ثم ان نجيب ساويرس ده رجل كافح وناضل واثبت وجوده في الحياه بالكفاح، هو وعيلته، بالكفاح والتعب والجهد.
ما بقاش ابن الرئيس فجأة كده وبقى بيقول على حاجات على التويتر وبقى بيطيح في خلق الله. يا ابن الرئيس عيب كده، عيب عيب. خليك انت في حالك، ما تحتكش بالمجتمع، خليك في حالك عشان ما نجيبش سيرتك في التلفزيون. انا ما بحبش اجيب السيره الشخصيه ابدا، بس لما الاقي تويته زي دي شويه خرفان، يا نهار اسود يا نهار اسود. ليه؟ بتاع ايه يعني؟ عملنا فيكوا ايه؟ شوفوا انتوا عملتوا في البلد ايه. ومع ذلك انا لا اعيب عليك شيء ولا اساء لك في شيء، وليس لك لي عندك اي شيء الا ان تصمت. مالكش علاقه انت بالقصه دي خالص. خليك في حالك وشوف شغلك. المبروك عليك الشغل الجديد اللي خدته رغم كل البلد كانت رافضه. انت اتخرجت امتى واشتغلت امتى؟ اتخرجت امتى واشتغلت امتى؟ وجيرانك في الزقازيق اتخرجوا امتى واشتغلوا امتى؟ ولا نسيت انك كنت ساكن في الزقازيق؟ نسيت الزقازيق والتوك توك؟